وصفتي لليوم إن شاء الله رح تكون تشيز كيك البقلاوة. جربتوها قبل هالمرة؟ طبعا أنا عملتها أكثر من مرة في البيت، ما شاء الله نكهة التشيز كيك، فقررت اليوم إني أصورها. بتمنى إنه الوصفة تعجبكم، تابعوها معي بالتفصيل وتعالوا نشوف طريقة العمل. أول خطوة هون رح نعملها، رح نحضر للقطر. رح نحتاج كاسة من السكر، نص كاسة من المي. طبعا كمية القطر اللي احنا بدنا إياها كمية بسيطة. رح أحط الطنجرة على الغاز عندي في البداية رح يكون على العالي. أول ما أشوف عند السكر ذاب تماما، طبعا لازم تتأكدوا إنه السكر ذاب قبل ما تنزلوا عصير الليمون. أنا هون نزلت نص معلقة صغيرة، تركته يغلى مدة 5 دقائق، طفيت الغاز وخليته على جنب حتى يبرد. الخطوة اللي بعديها هون رح نحضر المكسرات. رح استخدم بالوصفة الفستق الحلبي، بيعطي نكهة جدا شهية. الكمية اللي استخدمتها هون هي نص كاس، حبيته أكثر برجع لكم. نزلت فوقيه هون معلقتين كبار من السكر البودرة وكم نقطة من المستكة. طبعا نكهة المستكة بتعطي نكهة جدا طيبة لتشيز كيك. هلا هون رح نحضر لورق الكولاج. أنا استخدمته من سويتس. طبعا العجينة بتكون عندي مجمدة، طلعتها من الفريزر تقريبا مدة نص ساعة. بعديها بلشت أفتح في الورق. الورق اللي رح نستخدمه للوصفة تقريبا 7 ورقات، ما رح استخدم الكمية كلها. ففي البداية فتحت الورق، لفيته وحطيته في قطعة قماش لأنه هو بسرعة بينشف. الكمية اللي ظلت رجعت لفيتها ورجعتها على الباكيت ودخلتها الفريزر. رح استخدم طبعا قالب تشيز كيك مقاسه 22 سنتي، وفرشته هون ورق زبدة بيكون أسهل عليكم بالشغل. الخطوة اللي كثير مهمة عنا هون، كل ورقة من ورق الجلاج راح أدهنه بالسمنة. استخدمت هون سمنة حيواني، بتعطي نكهة كثير طيبة. إذا حبيتوا تستخدموا الزبدة برجع لكم، بس الأطيب إنكم تستخدموا السمنة. طبعا هون لما تيجوا توزعوا الورق لازم توزعوه كثير منيح في القالب. وزي ما حكيت لكم عدد الطبقات اللي أنا استخدمته هون 7 طبقات. ما تكثروا عدد طبقات حتى وقت التقطيع إنها ما تغلبكم. هون الأطراف الزايدة راح أقصها. طبعا إذا حبيتوا تستخدموها بتحطوها بالصينية، بتدخلوها الفرن، بتحمروها وبعديها بتوزعوها على الوجه، نوع من أنواع التزيين. هيك عندي القالب صار جاهز. قبل هون ما أحضر لطبقة تشيز كيك رح أنزل الفستق الحلبي. طبعا رح أحط كمية منيحة. هيك عندي تمام. هلا هون رح أحضر لطبقة التشيز كيك. رح نحتاج 450 جرام من الجبنة. طبعا عندي هون الجبنة لازم تكون بدرجة حرارة المطبخ، أنا طلعتها قبل بنص ساعة. نزلت هون 70 مل من الكريمة السائلة. ورح نحتاج كمان هون كاسة من السكر، استخدمت سكر حبيبات. ورح نحتاج هون معلقة صغيرة من الفانيليا السائلة، مش متوفرة ممكن تستخدموا الفانيليا البودرة. بخفقهم كثير منيح. زي ما حكيت لكم الأفضل الجبنة تكون عندنا بدرجة حرارة المطبخ حتى ما تغلبكم أثناء الخفق. رح نحتاج بالوصفة 3 حبات من البيض. طبعا البيض هون بتنزلوه حبة حبة، والأفضل كمان يكون عندنا بدرجة حرارة المطبخ. نزلت هون كم نقطة من نكهة المستكة. وآخر إشي هون رح أنزل معلقتين كبار من الطحين. نزلت الأطراف، رجعت خفقته مرة ثانية. ورح أورجيكم هون القوام النهائي للخليط. هيك عندي القوام ممتاز. هلا هون رح أنزل كل كمية الخليط بالقالب وبعديها رح أدخله الفرن. رح أحكي ملاحظة مهمة بالنسبة لطريقة الخبز. رح ندخله الفرن على درجة حرارة 180 الرف الوسط. المدة بياخد منكم ساعة كاملة. بعد الساعة بتتركوه جوا الفرن، بتطفوا الغاز وبتتركوا الباب شوي مفتوح، بتتركوه يبرد مدة نص ساعة. وبعديها بتطلعوا برا الفرن، بتتركوه يبرد بدرجة حرارة المطبخ تقريبا مدة نص ساعة. وبعديها بتشربوا القطر. طبعا رح أشرب القطر كمية منيحة لورق الكولاج. القطر عندي هون لازم يكون بارد. ورجعت هون وزعت كمية من القطر على الوجه حتى أزين الوجه بالفستق الحلبي. بالنسبة للتزيين ممكن تزينوا بالطريقة اللي انتم بدكم اياها. انا هون طحنت الفستق الحلبي وحطيت كمية كثير منيحة. دخلت القالب الثلاجة ليلة كاملة. اذا كنتم مستعجلين ممكن تدخلوه مدة 6 ساعات، بعديها تطلعوا القالب وتقدموه، بس الافضل انكم تتركوه ليلة كاملة. هيك عندي اول ما طلعته من الثلاجة، طبعا ما شاء الله نكهة المستكة والفستق الحلبي وورق الكولاج جدا شهية. طبعا هاي الوصفة من الوصفات اللي لازم تجربوها، من وصفات التشيز كيك جدا مميزة.
هون وقت التقطيع ما بتغلبكم لأنه طبقة الكولاج مش خميلة. هيك عندي أول ما قطعتها بعديها قدمتها، زي ما حكيت لكم الطعم جدا رائع. جربوا الوصفة وأعطوني رأيكم فيها. وهي وصفتنا لليوم. إذا عجبتكم وعجبكم الفيديو ما تنسوا دعم قناتي، الاشتراك فيها، تفعيل زر الجرس حتى يوصلكم جديد القناة. ويعطيكم ألف عافية وشكرا جزيلا لحسن المتابعة. معكم علا طشمان من قناة أطيب الوصفات يومي.